لما اتجوز ماما اخواتها 4 كانوا ظباط، ولما جه يتجوزها قال لها انا هعيش 10 سنين بس. احتمال يحصل كده بس ما كانش هو فعلا عاش 10 سنين ونص. كان بيخلينا كل سنه احتفال بحاجه معينه، نقعد احنا الاثنين جنبه، شغل الريكوردر القديم بشرايط، سجل لنا. اسمك ايه؟ ليلى. ليلى ايه؟ ليلى ايه؟ مدرسه ايه؟ خليفه بقول خالص. تاني هو بيوثق حاجات انه انا حضرت معاكم، الحاجات دي مستمره.